بسم الله الرحمن الرحيم. هنستعرض مع بعض محركات البحث الخاصة بالترجمة أو مواقع الترجمة. هنشوف مع بعض أول موقع للترجمة، موقع ريفيرسو. الموقع ده بيتيح ترجمة الوثائق بالإضافة طبعا للتكست كتكست. بيترجم إلى 26 لغة، طبعا بما فيهم اللغة العربية من وإلى أي لغة. الموقع الثاني موقع ياندكس. الموقع ده برضو بيقدم إمكانية الترجمة لمقاطع أو جمل أو ترجمة ملفات كاملة، سواء كانت دوكيومنت PDF أو وورد أو ايمج أو صور. بيتيح الترجمة إلى 102 لغة. الموقع اللي بعد كده موقع ديبل ترانسليتور. هذا الموقع بيترجم وثائق طبعا بالإضافة للتكست. معظم المواقع بتقدر ان انت تترجم مقطوعات او تكست، نسخ ولث. بتترجم وثائق وورد ووثائق PDF وبرضه وثائق باوربوينت. بيترجم إلى لغات متعددة. الموقع اللي بعد كده موقع ميتكات. الموقع ده من المواقع اللي هي المجانية اللي مفتوحة المصدر، بيساعد في تطويرها مجموعة من الباحثين. هذا الموقع أيضا بيقوم بترجمة وثائق كاملة. بعد كده موقع جوجل للترجمة، وده منفصل عن جوجل العادي اللي موجود في المتصفح، وده بيقوم بترجمة مقطوعات أو جمل، ترجمة ايمج أو صور، ترجمة وثائق دوكيومنتس أو PDF، أيضا تقدم ترجمة عناوين مواقع. الأداة الثالثة للترجمة وهي أداة جوجل، ولكن هنا مش جوجل المعروف بالنسبة لنا القديم، لا، أنا لو أنا عندي حساب جوجل فأنا بفتح الحساب بتاعي وباجي هنا على أدوات الخاصة بجوجل، هنلاقي إن في أدوات كتير جدا، من ضمنها أداة خاصة بالترجمة، فدي بختارها، ودي دي أداة مدعومة بالذكاء الاصطناعي. هنا بقدر إن أنا أترجم بأكتر من طريقة وأكتر من شكل. أولا اختيار التكست. هنا لو أنا عندي مقطع وعايز أترجمه لأي لغة، دي مفيش فيه أي مشكلة. طيب لو أنا عايز أترجم، وده الجزء اللي أنا يهمني اللي هو ايمج، فهنا بيتميز جوجل بأن هو عنده القدرة على ترجمة الايمج. فأنا لو هختار ايمج، عندي اي ايمج وليكن مثلا صورة مثلا عبارة عن تقرير، بحملها وببتدي بحدد، هي باللغة الانجليزية، ببتدي بحدد اللغة المطلوب الترجمة ليها وليكن عربي. هنا بيبتدي الموقع يحمل الصورة علشان يترجمها، وده بيعتمد على هنا ترجمها زي ما حضراتكم شايفين للغة العربية. ميزة موقع جوجل هنا ان هو بيترجم الصورة كصورة وليس كتكست، لا كصورة على بعضها، بحيث ان هي بتكون عبارة عن الصورة بدل ما هي باللغة الانجليزية، لا باللغة العربية. طيب هنا نشوف ادي الاوريجينال، ادي عشان نقارن ما بين الاثنين، هنلاقي دي الصورة اللي انا رفعتها باللغة الانجليزية، ودي الصورة اللي تم ترجمتها باللغة العربية. طيب برضو اقدر ان انا اترجم دوكيومنتس عن طريق ان انا بسحب الملف، او ان انا بحدد مكانه وبرفعه، وبقول له بحدد برضو اللغة اللي انا عايز اترجم ليها، واقول له ترانسليت. طبعا هنا بيسمح لي ممكن برضو ان انا اترجم لاي لغة انا محتاجها.
خلاص هنا هو خلاص ببتدي بفتح Open Translation الترجمة، فبلاقي ادي الملف اللي هو تم ترجمته للغة العربية اللي انا حددتها. كمان انا اقدر ان انا اترجم من العربي للانجليزي او الانجليزي للعربي عن طريق المايك. فانا لو معايا مايك دلوقتي فانا ممكن هنا ان انا استخدمه في الترجمة. فهنا بضغط على خيار الميكروفون، هنا بختار Translate by Voice. فهنا هطلب منه ان هو يترجم لي مثلا مقطع معين. هنا انا بتكلم باللغة العربية، بلاحظ في الجزء الايمن بتظهر الترجمة باللغة الانجليزية كلغة فورية. طبعا اقدر ان انا استخدم العكس من والى اي لغة. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستعرض مع بعض ادوات الذكاء الاصطناعي في الترجمة. اول اداة هنستخدمها مايكروسوفت وورد. مايكروسوفت وورد طبعا مدمج فيها اداة للترجمة، تم تطويرها ودعمها بالذكاء الاصطناعي ابتداء من الاصدارات الحديثة. فلو احنا عندنا اي اصدار حديث وعندنا ملف معين عايزين نترجمه، فبنفتح الملف بالضغط على كليك يمين لقائمة وورد، هنلاقي ان في اختيار هنا اسمه ترانسليت او خيار الترجمة. خيار الترجمة في عندنا نوعين من الترجمة، اما ان انا اترجم مقطع او جملة معينة او اترجم كامل الملف. فطبعا هنا السلكشن لو انا هترجم مقطع معين او جملة معينة فبختارها، بتظهر عندي هنا، فببتدي بترجمها للغة اللي انا عايزها. بحدد اللغة اللي انا هترجم اليها وليكن عربي مثلا، فبترجم لي المقطع. طيب لو انا عايز اترجم كامل الملف او ملف الوورد بالكامل، فبرضو بحدد اللغة اللي انا عايز اترجم اليها وبضغط على ترانسليت. هنا في حالة ترجمة الملف لازم اكون متصل بالانترنت. طيب هنا بيرفض الترجمة لان عايز الملف يكون بامتداد دوكس. طيب مفيش مشكلة. لو انا عندي طبعا الملف ده عشان متسيف بصيغة قديمة، فانا هعمل سيف از للملف، سيف از، وهختار صيغة دوكس وهقول له سيف. خلاص انا سيفته. هنا هبتدي اضغط على ترانسليت. هنا لو لاحظنا ان هنا ابتدت عملية الترجمة، وادي الملف بعد ترجمته الى اللغة العربية. ده الملف الاصلي باللغة الانجليزية طبعا. ده الملف اللي تم ترجمته للغة العربية زي ما احنا شايفين. هنا تمت الترجمة تقريبا في ثواني، يعني ما خدش وقت كتير. بالنسبة لدقة الترجمة في الوورد، هي يعني بتعتبر ترجمة مدعومة بخاصية الذكاء الاصطناعي. الأداة الثانية اللي هستخدمها للترجمة متصفح إدج. ده متصفح متاح للتحميل مجانا من موقع مايكروسوفت ومدموج في ويندوز 10 وويندوز 11. بقدر ان انا اترجم اي صفحة انترنت لاي لغة اللي انا عايزها عن طريق ان انا بضغط كليك يمين على الصفحة وبختار ترانسليت. هلاقي هنا اختيار ترانسليت تو الى انجليش او عربي على حسب ما هي موجودة عند حضرتك. طيب انا عايز هنا ترجمها للغة العربية. طب لو انا عايز اترجمها الى اي لغة تانية، بلاقي هنا دي شكل ايقونة تغيير الادوات لغات الترجمة، بضغط عليها
ببتدي احدد هنا او بختار اللغة اللي انا عايزها، عايز اترجم الى الانجليزي او العربي او اي لغة انا عايزها. هختار المرة دي مثلا لغة تانية مثلا وليكن دوتش، وهضغط على ترانسليت. هلاقي هنا ان الترجمة اتحولت للغة الألمانية زي ما حضراتكم شايفين كده.